أهلا بكم إلى فيديو جديد من تصميم وإلكترونيات. هذه الحلقة سنتعلم كيفية صنع دارة نقوم من خلالها بتشغيل أي جهاز كهربائي بواسطة اللمس. بداية لدينا هذه الدارة، سنقوم بتشغيل المحول عن طريق هذه الدارة. نقوم بتشغيل أو بتغذية الدارة بجهة 9 فولت، ثم نقوم بوصل تغذية المحول بلمسة واحدة تعمل الدارة. لمسة واحدة أيضا تفصل الدارة وتعمل الضوء لبيان فصل الجهد. طبعا هذا القسم يعمل على الجهد المتناول 220 فولت، وهذا القسم يعمل على الجهد 9 فولت مستمر. أهلا بكم من جديد. طبعا مخطط الدارة بداية هو بهذا الشكل. هنا لدينا الاي سي، طبعا اي سي 3 خمسات، جهة التغذية 9 فولت. هنا نقطة التماس أو اللمس، نقوم بلمس هذه المنطقة تشغيل الدارة، وأيضا هذه هنا نقطة التماس لتشغيل الدارة. هنا لدينا الريلي، وهنا لدينا ثنائي ضوئي أو الليد، وهنا لدينا مقاومة 1 كيلو. طبعا التوصيل هذا هو الشكل. بداية نقوم بوضع الاي سي ونبدأ بالتوصيلات كما في المخطط. نقوم بوصل تغذية الدارة، القطب الثامن إلى الموجب والقطب الأول إلى السالب كما في الشكل. الآن سنقوم بوضع ليد بين الطرف الثالث وسالب الديود أو سالب الثنائي الضوئي الليد بهذا الشكل. نقوم بتوصيل سالب الليد إلى الطرف الثالث طريق وصله. الشكل. والقطب الموجب نقوم بوصله مع مقاومة 1 كيلو إلى الطرف الموجب. نلاحظ إلى الطرف الموجب بهذا الشكل، الطرف الموجب والطرف الموجب للليد بهذا الشكل. الآن سنقوم بتوصيل نقط التماس أو نقط اللمس. طبعا نحتاج إلى وصل هذه الطريقة إلى سلكين نحاسيين بهذا الشكل، سلك نحاسي عادي بهذا الشكل. نقوم بوصله مع القطب رقم 2. نقوم بتوصيله مع الطرف رقم 2 من الاي سي بهذا الشكل. اتركه بهذا الشكل، اتركه خارج بهذا الشكل. والتماس الثاني على القطب السادس بهذا الشكل، الطرف السادس بهذا الشكل. سنقوم بتجربة الدارة، ثم نقوم بتشغيل الطرف الثاني وهو الريلي. سنقوم الآن بتغذية الدارة وتجربة. قمنا بتوصيل الدارة، الآن سنقوم بتغذية الدارة بجهة 9 فولت. طبعا هذا السلك الشكل. هنا نقطة التماس الأولى وهنا نقطة التماس الثانية هذا السلك. طبعا نقوم بتشغيل التغذية. إذا قمنا بلمس هذه المنطقة يعمل لدينا الليد، نلاحظ عن قرب. إذا لمسنا هذه المنطقة يعمل الليد، لمسنا هذه المنطقة توقف عن العمل. إذا لمسنا هذه المنطقة
لمسنا هذه المنطقة يعمل الليد، هذه المنطقة توقف عن العمل. لاحظ هذه المنطقة يعمل وهنا يتوقف عن العمل. الآن سنقوم بتوصيل الجزء الآخر من هذه الدارة وهو الريلي. دائرة الريلي تكون بهذا الشكل، ريلي 12 فولت، لديها 5 أطراف. في جنب أحد الأطراف لديها 3 أقطاب، والطرف الآخر لديها قطبين. طبعا المكون الداخلي لديها بهذا الشكل، ملف وقطعة حديدية المسؤولة عن التوصيل. طبعا هنا لدينا 3 أطراف. بداية الطرفين في خارجين هما تغذية الملف الذي سنقوم بأخذه من الدارة، من هنا من القطب السالب والقطب الموجب، تغذية 9 فولت. وهذا الطرف يعمل كمفتاح يوصل بين هذا الطرف وهذا الطرف. أي إذا أردنا تشغيل أي جهاز مثلا، نقوم بتوصيل طرف إلى جهاز مباشرة أو إلى أي جهاز كهربائي، والطرف الآخر نقوم بوصله عن طريق الريلي في الطرف الوسط هذا والخرج هذا. طبعا يوجد خرجان هنا بهذا الشكل، نقوم باختيار الخرج هذا أسفل. الآن سنقوم بتوصيل الريلي. طبعا يجب إعادة الغطاء لها لأن الجهد هنا سيكون جهد مدينة 220 فولت متناوب. سنبدأ بتوصيل الريلي. طبعا الريلي كما قلنا طرفين هما ملف نأخذ من هذه الدارة أو تغذية الملف. طبعا نلاحظ من الطرف القطب الثلاثي من الآي سي، والطرف الآخر من القطب السالب. هذين الطرفين سأقوم بتوصيلهما، طرف مع القطب 3 من الآي سي، الطرف الآخر مع القطب الموجب. قبل توصيل خرج أو جهد المدينة سنقوم بتجربة الدارة للتأكد من أنها تعمل الريلي. نقوم بتجربة التغذية، نلاحظ سماع الصوت. قمنا بفصل، نلاحظ تم فصل، تم التشغيل، تم الفصل. الآن سنقوم بتوصيل المخارج. طبعا كما في الشكل، الطرف الأوسط نقوم بتوصيله إلى أحد الأطراف كما بهذا الشكل. نقوم بوصل القطب مباشرة إلى الجهد المتناوب من التغذية، والطرف الآخر نقوم بوصله إلى الريلي هنا بهذا الشكل. في الطرف الأوسط وهذا الطرف قم بتوصيله هذين السلكين كما بهذا الشكل، هذا السلك والطرف الأوسط قم بتوصيله. قم بتوصيل الطرف الآخر. قم بتغليف. نقوم بتغليف الأطراف بالعازل
كمان بهذا الشكل. طبعا نقوم بوصل أي شيء لخرج المحول للتأكد من خروج الجهد. قمت بوصل اللمبة تعمل على الجهد المتناوب 12 فولت. طبعا خرج هذا المحول 12 فولت، قم بوصلها. طبعا قبل وصل التيار المتناوب نقوم بتجربة الدارة، نقوم بتجربة التغذية. لاحظ نقوم بفصل الدارة، هكذا تعمل. نقوم بفصلها ثم نقوم بتغذية المحول بالجهد المتناوب هذا الشكل. الآن سنقوم بتجربة هذه الدارة. لاحظ عمل المحول. طبعا يمكن وصل أي جهاز بدلا من المحول كهربائي بنفس الطريقة. نقوم بتوصيل سلك مباشرة إلى الجهاز الذي نريد تشغيله، والطرف الآخر نقوم بتوصيله بمثل هذه الطريقة. شكرا لحسن المتابعة. لمزيد من الفيديوهات اشترك بقناة تصميم والإلكترونيات أو زوروا موقعنا على الفيسبوك في الوصف. شكرا لكم.